mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Le son d'aujourd'hui غادي يكون في مادة الفرنسية. دونك كما طلبتوني وليداتي العزاز عليا قلت يا استاذه عافاك بغينا فرنسي راجعيها معنا لحقاش قريب موحد، وكذلك كان اللي عندكم طلب خاص هو عافاك استاذه راه حنا ما كنفهموش الفرنسيه، حاولي انك تبسطي بالعربيه لحقاش ما كنفهموش. دونك على هذا الحساب هذا غادي نحاول انني نشرح لكم شرح مزدوج يعني بالفرنسيه او بالعربيه، او هذاك الشيء اللي كاين بالعربيه غادي نترجموا اللي كاين بالفرنسي غادي نترجموا بالعربيه وغيتفهم كل شيء مزيان، كل شيء غادي يستطيع انه يجاوب النقاط في موحد ان شاء الله الا تبعتوا معايا وعطيتوني دماغكم. دونك الدرس ديال اليوم هو لي تيب دو فراز. دونك هنايا كما شفتوا عطيتكم دو الانواع ديال لي فراز جوج المرات، هنايا هاد الخانه وهاد الخانه كل وحده فيها التعريف ديال نوع من لي فراز. دونك هنايا عندي dans la phrase simple il y a un seul verbe conjugué. exemple aller va chez le dentiste. دونك عطيتك شنو قلت هنا؟ قلت في الجمله البسيطه، حيت لا فراز سامبل هي الجمله البسيطه ولا فراز كومبلكس هي الجمله المعقده. دونك في الجمله البسيطه شنو تيكون عندي؟ ان سول فيرب، فعل واحد كونجيغي مصرف، فعل واحد اللي كيكون مصرف ليا في هذيك الجمله. دونك نعقلوا مزيان في لا فراز سامبل كيكون عندي غير واحد الفعل هو اللي مصرف، واضح؟ هو اللي مكونجيغي، سواء في البريزون سواء في لامبارفي سواء في الباسي سواء في الفيتور، المهم واحد الفعل هو اللي تيكون مصرف، واضح؟ اذا باش نعرف ولا فراز واش فراز سامبل ولا ماشي فراز سامبل، يعني نقدر نجبد لا فراز سامبل من وسط مجموعه ديال لي فراز، كنقلب على فراز اللي فيها ان سول فيرب، فعل واحد. تفهمنا؟ وعطيتكم مثال هنايا الي فا شي لو دونتيست، يعني علي مشى عند هذا طبيب الاسنان. دونك هنايا فا هي لو فيرب، تفهمنا؟ دونك هنا في هاد لا فراز هادي اللي تسمعنا فيها مزيان il y a un seul verbe، le verbe aller بوحدو مكونجيغي فاش؟ في البريزون. دونك عندنا فيرب واحد، دونك سيتادير هادي اون بروبوزيسيون، غير عرض واحد كتعرض ليا واحد المعنى، واضح؟ اذا هادي كتعطيني عرض واحد، اذا اون بروبوزيسيون. تفهمنا؟ اذا لا فراز سامبل هي اللي كتكون فيها اون بروبوزيسيون. دونك الا قال لك عطيني مثلا اون فراز فيها واحد البروبوزيسيون غتقلب على فراز سامبل، واضح؟ جيد. واذا لا فراز سامبل عقلنا عليها، فراز سامبل هي جمله فيها فعل واحد فقط اللي كيكون مصرف، واضح؟ يقدر يكون فيها فعل اخر ولكن ما مصرفش ما غاديش نحسبوه، واضح؟ كنحسبوا الافعال اللي كتكون مصرفه. جيد. غادي نمشيو لا فراز الثانيه. شنو عطيتكم فيها؟ dans la phrase complexe il y a au moins deux verbes conjugués. اذا في الجمله المعقده، يعني في الجمله المعقده كيكون عندي على الاقل جوج ديال الافعال مصرفين. يعني الجمله المركبه يعني والجمله المعقده كيكون اللي كتكون مركبه، يعني جمله مع جمله كتسمى جمله مركبه، يعني فيها اكثر من جمله، يعني جملتين او ثلاث جمل، خاص يكون فيها على الاقل فعلين، جوج ديال الافعال. تفهمنا؟ الفعل الاول والفعل الثاني ويكونوا مصرفين. دونك الجمله الكومبلكس باش كنعرفوها كيكونوا فيها جوج ديال الافعال على الاقل. تفهمنا؟ وهاد الافعال كيف دايرين؟ مصرفين، ماشي افعال محطوطين في لافينيتيف ديالهم، لا مصرفين كونجيغي. جيد. دونك شنو قلنا dans la phrase complexe il y a au moins deux verbes conjugués، donc c'est-à-dire deux propositions. يعني عندنا هنايا الجمله كتعرض عليا جوج ديال العروض، العرض الاول يعني المقترح الاول والمقترح الثاني. تفهمني؟ يعني كتعطيني واحد الجمله معنى ومعنى ثاني، واضح؟ يعني عندي جوج ديال الجمل. جيد. دونك سي بروبوزيسيون pouvons être يعني كيجيو على الحاله التاليه. شكون هما الحالات اللي يقدروا يكونوا عندي في هاد لا فراز كومبلكس؟ دونك عندي جوكستابوزي وعندي الكوردوني وعندي سوبوردوني. اذا نتعرفوا على كل وحده فيهم كيفاش انا نعرف لا فراز واش فيها جوكستابوزي ولا هاد لا فراز الربط ديالها كاين بالكوردوني ولا بالسوبوردوني، واضح؟ جيد. غادي نشوفوا بعدا شكون هي اللي كنقولوا عليها الجمله اللي فيها جوكستابوزي. دونك relié par un signe de ponctuation، يعني مرتبطه مع بعضياتها غير بجمله بادوات بعلامات الترقيم. كيجي شويه باش انا كترجم من الفرنسيه للعربي شويه معقده. دونك هاد الجملتين هادو كيكون الرابط الوحيد بيناتهم هو علامه الترقيم، يعني يا اما دو بوين او فيرغول او بوين، يعني كتكون بيناتهم جوج نقط ولا فاصله ولا نقطه.
تفهمنا؟ اذا اي جملتين شفتهم، اذا اي فراز عفوا، شفت واحد لا فراز طويله وسط هذيك لا فراز فيها دو فيرب، يعني على الاقل فيها جوج ديال لي فيرب، وهذوك لي فيرب كونجيغي يعني مصرفين، واضح؟ دونك فيها دوك لي فيرب كونجيغي، والربط ما بيناتهم ما بين لا فراز الاولى ولا فراز الثانيه كاين عندي فاصله، ولا كاين عندي دو بوين، ولا كاين عندي بوين، واضح؟ هذه تنسميها جوكستابوزي، واضح؟ يعني الربط ديالها بالجوكستابوزي. مزيان، دابا غادي نشوفوا الكوردوني. شنو كنقصدوا بالكوردوني؟ دونك ريالي بار اون كونجونكسيون دو كورديناسيون، يعني كتكون مجموعه هاد الجملتين، يعني الجمله الاولى والجمله الثانيه، لا فراز سامبل الاولى ولا فراز سامبل الثانيه، مجموعين في هذيك لا فراز كومبلكس باش مجموعين بادوات الربط، ياك لي كونجونكسيون دو كورديناسيون، ادوات الربط اللي هما مي او اي دونك اور ني كا. وجيت هنا وشرحت لكم كل وحده ولا فالور ديالها، حيت كاينين بزاف ديال ليكزارسيس اللي يقدر يعطيك، يقول لك في السؤال يقول لك دير ليا واحد الكونجونكسيون دو كورديناسيون اللي هي ملائمه، حطها ليا في الجمله، يعني جمع ليا جملتين مع بعضياتهم بهاد لي كونجونكسيون، خصكم تكونوا عارفينهم، واضح؟ دونك مي المعنى هي اور عندهم نفس، يفيدونا نفس القيمه، كيعطيونا نفس لا فالور، يعني كيفيدوا ليا لو بوزيسيون، يعني المعارضه، اولا كنقولوا الاستدراك، واضح؟ يعني عطيت واحد لا فراز في الاول ومن بعد بغيت نستدركها، ياك كنستعمل مي، والمعنى ديالها بالعربيه هي لكن، يعني ملي كنقول شي واحد الجمله الاولى مع الجمله الثانيه كيكونوا معارضين، يعني لا اساس لهم من الصحه، يعني ما متقاربينش مع بعضياتهم، ما عندهمش نفس المعنى. اذا لا فراز اللي كاينه في الاول ولا فراز اللي كاينه في الثانيه متعارضين، يعني يعني كاين بيناتهم تعارض. بحال دابا ملي تنقول انا مثلا نعطيكم جمله بالعربيه باش تفهموني، بحال دابا مثلا ملي تنقول اريد الذهاب الى المدرسه ولكنني مريض، تفهمنا؟ اذا كنستعمل هذيك، شوفوا معايا، اريد الذهاب، انا بغيت نمشي للمدرسه وانا مريض، يعني جملتين ما عندهمش علاقه ببعضياتهم، يعني متعارضين، تفهمنا؟ يعني كنحط مي، واضح؟ اذا هي لكن بالعربيه. جيد، انا نشرح لكم بالعربيه باش تفهموا اكثر. دونك كتجي عندي او، دونك عارفينها المعنى ديالها بالعربيه هي او، ياك حنا او فاش كنستعملوها في العربيه ملي كنبغي نقول لك او يعني كتجي باش كتختار، تفهمنا؟ اذا لا فالور ديال هي لو شوا، يعني ملي كتبغي تعطيني الاختيار والبديل كذلك، واضح؟ نمشيو الاي فوقاش كنديروها ملي كنبغيو نشاركوا واحد جوج ديال لي نون ولا جوج ديال لي فيرب ولا جوج ديال، المهم كنبغيو نديروا الجمع، تفهمنا؟ اذا اي معنى ديالها هي و، تفهمنا؟ و. دونك لاديسيون اللي هي الاضافه. جيد، دونك المعنى ديالها هي يعني او بالتالي، ياك؟ حتى بالتالي دونك كنقولها ملي كنبغي نعطي النتيجه ديال، عطيت انا واحد القول في الاخر كنقول لك دونك، ياك؟ نبغي نعطيك النتيجه، اولا ملي كنبغي نعطيك المعنى الاجمالي، تفهمنا؟ يعني خلاصه القول، تفهمنا؟ دونك كنقولوها ملي كنبغيو نقولوا خلاصه القول. دونك هنا المعنى ديالها هي لا كونسيكونس، يعني النتيجه او المعنى الاجمالي، تفهمنا؟ لا كونسيكونس النتيجه او المعنى الاجمالي. ني فوقاش كنستعمل ني؟ يعني ملي كنبغي نقول لا اريد لا شاي ولا قهوه، ني كافي ني تي، واضح؟ اذا ني هي ملي كنبغي نقول لا، ودائما هاد ني كيعطيك جوج فراغات، فراغ كتعرف راسك كتحط ني مضبوطه. جيد، دونك ني شنو ماذا تفيد؟ شنو هي لا فالور ديالها؟ لا نيغاسيون يعني النفي، كما عرفنا لا في العربيه النفي. جيد، دونك عندي دابا كار بحال قلتي لان، تفهمنا؟ ولا بسبب، يعني كنعطيو بها السبب، تفهمنا؟ يعني لا كوز. جيد، دونك هنا فهمنا لي كونجونكسيون دو كورديناسيون، عافاكم خاصكم تحفظوهم، خاصكم تكونوا حافظينهم وحافظين لا فالور ديال كل وحده، حيت تقدر تطلب منك، وغالبا كيتحطوا هاد لي كونجونكسيون كيتحطوا في الفرد، دونك لا فراز سامبل ولا فراز كومبلكس عامه كتحط. دونك غادي نشوفوا بقى لينا سوبوردوني. دونك لاحظوا معايا، دونك كيفاش كيكونوا مجموعين الجملات اللي كيكون فيهم سوبوردوني؟ introduite par une subordonnant qui, que, dont, ou, lequel, parce que, laquelle, à quel, à lequel, à laquelle. دونك كاينين بزاف. دونك شنو كنلقاو في الجمله الاولى والجمله الثانيه مرتبطين بوحده من هاد لي كونجونكسيون هادو اللي كتشوفوا معايا.
كي كو ودون ولا او، كل وحده شنو كتفيد. كاين اللي كتفيد لو طون، كاين سوبوردوني دو طون، كاين سوبوردوني دو ليو، كاين سوبوردوني دو كوز، كاين بزاف. تفهمنا؟ دونك نتوما مطلوب منكم غير تعرفوا كيفاش تحددوا هذيك لا فراز، واش هي سوبوردوني ولا كوردوني ولا جوست ابوزي. واضح؟ دونك لاحظوا معايا سوبوردوني كتكون الكلمه اللي غتجي ليا تربط ليا ما بين الجمله الاولى والجمله الثانيه هي هذه، يا اما كي ولا كو ولا دون ولا او ولا لوكيل ولا لاكيل ولا ليكيل افيك اس ولا ليكيل افيك ال وحده و اس. تفهمنا؟ ولا باسكو. دونك عقلوا. تفهمنا؟ جيد. دونك اللي خاصكم تفهموا خلاصه القول من هذا الشيء كامل ان النوع ديال لي فراز عندنا جوج ديال الانواع، ياك لي تيب دو فراز جوج الانواع. كاينه لا فراز اللي هي سامبل ولا فراز اللي هي كومبلكس. لا فراز سامبل يعني جمله بسيطه كتكون من فعل واحد. خاصني هذيك الجمله نقلبها ونلقى فيها فعل واحد مكونجيغي. ما كنهضرش على الافعال اللي ما مكونجيغاش، يقدر يكون الفعل مكونجيغي وحده واحد الفعل اخر في لافينيتيف ديالو كتوقع بزاف في لي فراز. دونك اساس على الفيرب اللي هو كونجيغي يعني اللي مصرف. تفهمنا؟ واحد الفعل اللي يكون مصرف. اذا لا كان واحد في الجمله دونك هذه لا فراز سامبل مهما تكون طويله. الا كان عندي حيت يقدر يكون كتكون الجمله تبان لي ماشي كنحكموا على لا فراز كومبلكس يعني الجمله يعني المرتبطه على الجمله اللي هي سامبل يعني الجمله البسيطه كنفرقوا بهذيك كبيره وهذيك صغيره. لا، لا فراز سامبل فيها ان سول فيرب، حيت نقدر نلقى واحد لا فراز طويله ما فيها غير فيرب واحد، ولكن شنو فيها الكومبليمون سيركونستانسييل دو طون، فيها الكومبليمون سيركونستانسييل دو ليو، وتقدر تضاف فيها حتى الكومبليمون سيركونستانسييل دو مانيير. يعني يقدر يكونوا فيها هادو كاملين وزيد على ذلك بزاف ديال كومبليمون اخرى. يقدر يكون فيها كومبليمون دوبجي ديريكت ولا كومبليمون دوبجي انديريكت. المهم تكون الجمله طويله بزاف ولكن هي راه فيها فعل واحد يعني كتسمى فراز سامبل. اذا ماشي بالطول ما كنشوفوش هاد الجمله شحال فيها والجمله شحال فيها. واضح؟ اذا كيفاش كنفرقوا ما بين لا فراز سامبل ولا فراز كومبلكس؟ كما قلت لكم لا فراز سامبل كتكون فيها ان سول فيرب كونجيغي. واضح؟ اذا كنقولوا اون بروبوزيسيون وحده. فهمنا؟ بينما لا فراز كومبلكس كنلقاو على الاقل دو فيرب كونجيغي يعني جوج ديال الافعال على الاقل او موان، ياك او موان دو فيرب. اذا على الاقل كنلقى جوج ديال لي فيرب كونجيغي كنسميوها لا فراز كومبلكس. واضح؟ وهاد لا فراز كومبلكس دونك سيتادير كيكون فيها دو بروبوزيسيون ولا كانوا فيها ثلاثه لي فيرب 3 بروبوزيسيون دونك على حساب لي فيرب كونجيغي اللي كيكونوا فيها. تفهمنا؟ دونك هاد سي بروبوزيسيون بوفون ديتر كيفاش كيكونوا الحاله ديالهم اللي كيكونوا عليها كيكونوا سواء جوكستابوزي اولا كوردوني ولا سوبوردوني. دونك فوقاش غادي نقولوا جوكستابوزي الا لقينا ما بين هذوك الجملتين هذوك لي فيرب اللي عندنا الفيرب كونجيغي الاول الفيرب كونجيغي الثاني يعني واحد كاين في واحد الفقره واحد كاين في واحد الضفه واحد في الضفه الاخرى واللي كيجمع ما بين هذوك الضفتين يعني هذوك الجملتين هي علامه ترقيم فاصله او نقطه او نقطتين. هذه كنسميوها وكاين علامه ترقيم عده. تفهمنا؟ هذه كنسميوها جوكستابوزي. تفهمنا؟ كوردوني اللي كنلقاو فيها لي كونجونكسيون دو كورديناسيون يعني اللي غادي نلقاو فيهم مي ولا او ولا اي ولا دونك ولا اور ولا ني ولا كار. تفهمنا؟ جيد. وكاين عندنا سوبوردوني هي اللي غادي نلقاو فيها كونجونكسيون دو سوبوردوني اللي هما كو كي كون او لوكيل لاكيل ليكيل لا باسكيل كاين بزاف. تفهمنا؟ دونك عقلوا معايا الله يعطيكم الصحه. دابا غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس صغير ونشوفوا واش فهمتوا مع هذا الشيء ولا ما فهمتوا. دونك شنو غنشوفوا في هذا ليكزارسيس هذا؟ عطيتكم اسمحوا لي مع الاكتداد لحقاش سبوره صغيره وبغيت انني نكون كاتبه لكم الخطط باش تكتبوا الدرس الله يعطيكم الستر وحفظوه وخصوصا الناس اللي ضعاف في الفرنسيه. هاد الخطط اللي صايبت لك غادي تنفعك بزاف وحاول انك من خلال التعاريف اللي عطيت كل حاجه تعطيها التعريف ديالها يعني يكتب كل حاجه بالعربيه. جيد مزيان. غادي نشوفوا هاد لي فراز اللي عطينا هنايا وخصنا نعرفوا الا كانت فراز سامبل نديروها علامه فراز سامبل الا كانت فراز كومبلكس نديرو فراز كومبلكس. وعافاكم كنفضل ان لا فراز الا كانت كومبلكس نعرفوها واش جوكستابوزي ولا كوردوني ولا سوبوردوني. واضح؟ يلا نشوفوا لا فراز الاولى tous les animaux ont le droit à la vie. كاع الحيوانات عندها الحق في العيش. دونك لاحظوا معايا نتاملوا هاد لا فراز هادي ونشوفوا
واش فيها شحال من فيرب كاين في هاد لا فراز هادي. دونك لاحظوا معايا تو لي زانيمو اون. دونك هنايا هذا هو لو فيرب اللي لقيت نقلب واش كاين شي فيرب اخر. لا دونك الفيرب الاول هو هذا لو فيرب. واش من فيرب هذا الا بغينا نرجعوه للاصل ديالو اون. اذا هذا لو فيرب افوار مكونجيغي في البريزون. دونك هذا فيرب واحد. اذا هاد الجمله كامله قلبتها فيها فيرب واحد. دونك هاد لا فراز سامبل. تفهمنا مزيان. غادي نشوفوا دوزيام فراز. Passe-moi le livre qui se trouve sur le bureau. مد ليا الكتاب، لوح ليا الكتاب، مرر ليا الكتاب اللي كاين فوق من المكتب ياك. Passe-moi le livre qui se trouve sur le bureau. تمعنوا هاد لا فراز مزيان ونحاولوا نجبدوا شحال كاين من فيرب فيها. دونك كاينه باس لو فيرب باسي ياك حتى هي مكونجيغا، وكاينه سو تروف. اذا كاين جوج ديال لي فيرب، ها الفيرب الاول ها الفيرب الثاني. دونك هاد لا فراز هادي فراز كومبلكس. واضح؟ غادي نشوفوا استسمح غادي نشوفوا شنو هو باش مرتبطه هاد ما هي اداه الربط الذي ربطت لي هاد واش كاينه بلي سين دو بونكسياسيون ولا كاينه بلي كوردوني ولا بلي سوبوردوني. شنو كاين هنايا؟ هنا كاين عندنا واحد كونجونكسيون دو سوبوردوني. ردوا معايا البال. دونك ها الفينال ديال الجمله الاولى باس موا لو ليفر. هنا بدات الجمله الثانيه سو تروف سور لو بيرو. دونك هنايا هاد كي جات عائده على من؟ على لو ليفر. دونك كي هي كونجونكسيون دو سوبوردوني. اذا غنقول هادي فراز سامبل بالضبط سوبوردوني. واضح؟ جيد. نشوفوا لا فراز الثالثه. après que la cloche aura sonné les élèves sortiront. دونك مباشره من بعد ما تصوني صونيت الجرس، ما تصوني الجرس التلاميذ غادي يخرجوا. تفهمنا؟ اذا هنايا كنهضروا على الفيتور مستقبل. دونك لاحظوا معايا هاد لا فراز هادي كما كنلاحظوا واش هي فراز سامبل ولا فراز كومبلكس. باش نعرفوا الجواب على هادشي غنشوفوا شحال من فيرب مكونجيغي في هاد لا فراز هادي. لاحظوا معايا. دونك après que la cloche aura sonné. دونك عندنا فوالا دونك دو فيرب. ها الفيرب الاول aura، لو فيرب الثاني sortiront. دونك sortir لو فيرب sortir و aura لو فيرب avoir. دونك عندنا دو فيرب هنايا. دونك لا فراز كي دايره لا فراز كومبلكس. دونك لاحظوا معايا شنو عندي باش مرتبطين هاد الجملتين. ها الجمله الاولى après que la cloche aura sonné سالات هنا. الجمله التاليه les élèves sortiront. باش مرتبطين هادو كاع مرتبطين بواحد بونكتياسيون سين دو بونكتياسيون. يعني شنو هي فيرغول. دونك هادي غتمشي معايا جوكستابوزي. تفهمنا؟ اذا غيكون جوكستابوزي. جيد. نشوفوا لا فراز الثالثه ولا ديرنيير. Les enfants sont calmes aujourd'hui. Les enfants sont calmes aujourd'hui. يعني الدراري مهدنين هذا النهار عكس سيما. شنو سيما كتغوت. دونك شنو غادي نقولوا هنا في هاد لا فراز هادي؟ خصني نقلب باش نعرف واش هي فراز سامبل ولا فراز كومبلكس. خصني ضروري نعرف شنو هما لي فيرب اللي كاينين. دونك عندنا لي زونفون سون كالم اaujourd'hui. اذا هنا ما كاين حتى شي فيرب غير سون بوحدو. يعني لو فيرب اتر مكونجيغي فاش؟ لو فيرب اتر مكونجيغي محيحه. سمعتوها؟ دونك لو فيرب اتر مكونجيغي في البريزون. دونك هنايا لا فراز سامبل. تفهمنا؟ ولا لقينا في لا فراز كونجونكسيون دو كورديناسيون غادي نقولوا بان لا فراز راها كوردوني. تفهمنا؟ كنتمنى ان الدرس ديال اليوم نكون وصلته لكم، وبالخصوص التلاميذ اللي ما كيفهموش الفرنسيه. نتمنى نكون بهذه الطريقه وصلت لكم الشرح يعني بطريقه اللي هي بسيطه وجيده، ونتمنى لكم النجاح ان شاء الله. وغادي نحاول انني نسرد لكم جميع الفيديوهات اللي يمكن انهم يتحطوا ديال الفرنسيه اللي يمكن انهم يتحطوا في الوطني. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. au revoir.